حبيبتي، راح اطلع اني. محتاجة ماشي. شيء؟ محتاجة فلوس، اريد اطلع ويا البنات للمول. حبيبتي، الفلوس بالكنتور. أي. واخذ اللي يكفيك. ماشي. ماشي عمري؟ ماشي قلبي. محتاجة شيء بعد؟ سلام. في امان الله. الله وياك. في امان الله. في امان الله عمري، الله وياك. الله يحفظك عمري، ان شاء الله يحفظك ربي. ميمي، تعي سوي شعري، باكر عيد. ما يحتاج اقصر شعري، هي كانت تحب هيك طويل. ميمي، وين رحتي؟ ميمي، انت قلتي راح اشتري ملابس واجي، وانت ما ادري وين رحتي، وانا اشتاقيت لك، واليوم عيد والناس كلها فرحانه، وانا باقي بعدني منتظرك. ميمي، مشتاق لك. لا حول الله. حبيبي مصطفى، شلونك قلبي؟ زين. الله ونعم الوكيل. ويا مصطفى حبيبي، انت ما يصير تظل بهالحالة هاي. وش صار؟ انا منتظر ميمي تجي، العالم كلها.